أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى. ولن ترضى. इसमें जो या है ना ये वाली ये साइलेंट है. عنك اليهود عنك اليهود ولا النصارى نصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من الله من ولي ये वाला ولي ولا نصير.